السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ربي يحفظكم ان شاء الله بخير الورود. يا ولد لو تلاحظون وجهي حيل حيل فرحان اليوم شباب. يعني لعبت match day وحصلت 100 coins، ما كملت ال match day، هيك يعني هيك على الوهس. رحت على package برشلونة، package برشلونة المفاجأة الحلوة بيه صفنت عليه ثلاث مرات على رونالدينيو السريع، دست وطلعت دست وطلعت دست وطلعت، ما ادري بعد ثغره كلاوات ما ادري بشبابنا الغاليين صراحة. ومباشرة خليت ايدي على هذا، ضغطت على زر الفتحة شباب، ومباشرة اجاني رونالدينيو يا ولد. احلى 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 لاعب اجاني الشباب، كنت حيل حيل يعني منتظر هذا اللاعب صراحة، لاعب مهاري، طريقه لعب يدرون بها الشباب، يعني صراحة اعتمد على المهارة يا ولد، اعتمد على مهارة بشكل كبير وجماليه اللعب. وهذا اللاعب يعني من style يا ولد صراحة، من style هذا اللاعب. الحلو بيه شباب، الحلو بيه يمتلك مهارة جدا حلوة اللي هو تسدد ويا اتجاه شباب، تسدد ويا الاتجاه يا ولد. شوفوا رقصة رونالدينيو المعروفة، يعني تسديده ويا اتجاه، اثنيناتهم ضغطه واحدة شباب، ضغطه واحدة اللي يمتلكها هذا الرقصة الحلوة اللي رونالدينيو يا ولد. okay بها اصبر الله شاهد، اللي يسوي حركات ويايا، اللي يسوي شيء بالحركات افوزكم شباب، بالحركات الله شاهد بالحركات. سلامي وتحياتي الكل، ولا تنسون البث تمام الساعة 9 مساء على الفيسبوك، حضروا نفسكم. اللي ما مشترك قناة على اليوتيوب يا ولد فزعة اسطورية، ما بقى لنا شيء نوصل على 3 K فترة قليلة. كفو عليكم اساطير ما يقصرون اللي يرود ويايا. اشوفكم بخير وسلامي وتحياتي للكل، مع السلامة حبايب قلبي. اي شباب لا تنسون شيء واحد، لا تنسون شيء واحد، مهارات اخرى يمتلكها رونالدينيو اللي ما يعرفونها شباب خلي يكتبوا لي بالتعليقات. واي لاعب، اي لاعب مهارات، اي لاعب يعني مخصصة PES اصلا هذا المهارة لرونالدينيو، مخصصة PES لرونالدينيو، يعني حصرا هذا المهارة خصيصا رونالدينيو مخصصة. اي مهارات اخرى تريدون تتعلموها شباب اكتبوها بالتعليقات، اخوكم ما يقصر وياكم، وفدوه لعيونكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.